السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بما أنه قرب العيد قلنا ندير لكم الحلوى اللي لازم في كل بيت جزائري تكون، وجبنا لكم الوصفة الصحيحة اللي قليل اللي يعرفها. بزاف منكم يستعمل الوصفة الغلطة ويقول جاتو صعيبة جاتو عيانة، لكن كي تكملوا هذا الفيديو نضمن لكم تولوا محترفين فيها. راح تخدم لكم الوصفة أختي، وهي اللي راح تشرح لكم بالتفاصيل وتمد لكم كامل خبرتها. تابعونا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم أنا جيتكم بوصفة الناس قاع تحبها وماذا بها تخدمها وتجيها سهلة. هذه وصفة toujours تكون في العيد، لازم نديروها في العيد. تشارك المسكر والعرايش اللي الناس تخافهم. اليوم جيتكم بوصفة سهلة خفيفة المبتدئات ويخدموها. وصفة واحدة دير بها شارك. نخدم فيهم في زوج. هذا même الوصفة القديمة وتخدمي بهم في زوج، ما كاش اختلاف، برك وحدة مسكرة والاخرى فيها الطلية. عندنا كيلة margarine. Bon كاين مانغارين الناس ما تفهمش، تقول لك مانغارين اللي جات. لا لا، انا نخدم تاع feuilletage، يلزم feuilletage باش توريق margarine. Voilà margarine تاع التوريق. عندنا كيلة حليب، حليب عادي، وعندنا كيلة زيت. كاين ناس لا لا، هادي يعيطوا لها la pâte magique، هادي vraie la pâte magique. حتى كاين واحد اخرين راهم يديروا دهان وزيت، هذيك لا لا، هذيك صعيبة باش تخدمي بها. صح كي تخدمي بالمانغاين راني نعطيها لك، ولي تخدمها ترد لي بالخبر. La pâte اروع ما يكون. وعندنا l'extrait تاع مزهر، مانيش نقول لك مزهر قرعه مزهر normal، لا نسحق l'extrait، خاطر عندي liquide، عندي liquide نخدم ب l'extrait. نبداو على بركة الله، بسم الله. نرمي المانغارين بعد ما ذوبتها. اذا درتيها سخونة، هذه معلومة، اذا درتيها سخونة كنتي مزروبه ما لحقتيش تبرد ولا jamais ترمي الحليب سخون، بارد، ارميه سخون باش ما تخسرش، ما يخسرش الحليب. خاطر اذا خسر لك la pâte تولي لاستيك، ماشي بنينه وماشي. وهاد la pâte اللي حنا نعطيها لك اروع ما يكون في البنه وفي الخدمة وفي الذوق، في كلش. وسهلة للمبتدئات. المبتدئه تخدمها. انا la plupart اللي خدموها ما قدروش يستغناو عنها، واللي كلاوها ما قدروش يستغناو عنها. هما في الفيسبوك كانوا يهضروا على la recette هذه magique، يقول لك عيانه ما خرجت لنا صعيبة. في la fin كانوا يخدموا ماشي بمانجارين توريق. لا لا، انا بعثوا لي عليها وقالوا لي تطلق بزاف الزيت. هي علاه كانت تطلق بزاف الزيت؟ اكيد تخدمي انا كي معلوم كيف هذا ال problème وين راه، كيفاش تخدميها، وريلي تاعك كيفاش تخدميها. كي وراو لي يديروا الدهان ويدير لك الزيت في زوج لي كيفاش يقولوا liquide، من يجمد لك الدهان ماشي كيما margarine. Margarine كي تجمد تولي خير، من la pâte تبان شابه. ممكن ندير فرينة، انا عندي liquide هنا، ماشي كيما تكون فرينة وترمي لها الماء، نخافهاش. بصح لازم تكون طرية، ما ديريهاش يابسة. Bien sûr. كي تخبيها تستعمل تيبس تمتم. تيبس. Même اذا ما عرفتيش الخل شحال دير الفرينة ولا، même كي ديريها طرية تعاودي تخدمي، تقدري تزيدي تخدمي بالفرينه، ما تخافيهاش. بصح القديمة اذا راطيتي في الماء صعيبة، اذا كثرتي لها الماء صعيبة، اذا نقصتي الماء صعيبة، ماشي كيما هادي. الشارك تاعها مسكر ولا اروع. هنا عينك ميزانك في الفرينة، مكاش. الحلوة التقليدية كاع عينك ميزانك، تكيلي بالاخر. و دوك اللي ولينا بالميزان، ولينا الجزائريات بالميزان، هادو les boules نديروهم بالميزان. بكري ما كاش ميزان، كانوا يخدموا عينيهم من ميزانهم، وكانوا يخرجوا لنا حلوات ما شاء الله، دوك مازالنا نخدموا بهم. صح هاد la pâte ماشي كاع الناس تمدها. هادي الوصفة تاعك تاع les commandes. تاع les commandes هادي نخدم بها انا، والحمد لله الناس اللي تاكلها ما تقدرش تنساها. mais ريحة l'extrait تاع ما زهر روعة. مانيش نعجنها، راني نلم. هاي هنا راني تشوفوها طرية، شوفي تشوفيها طرية، خافوهاش. دوك نحطها في الفريجيدان، إذا قدرتي 4 سوايع ولا باش تخدمي بها، ولا ديريها اليوم غدوة من داك خدمي بها، هي من الأحسن. الوحدة مبتدئة de préférence تخليها خليها، وكي تشوفيها يابسة ما تخافيهاش، كيما نجبدها كي يابسة تخافيهاش، تبداي تخدمي بها في يدك تبدا تطلع هكا. دوك نخبوها ونطيها bien sûr. بها فريجيدا. Bien frigidaire ماشي congélateur. Même اذا خدمتي وشغل بقات لك la pâte وكان خبيها في congélateur. هي ديريها فريجيدا باش هذيك المانداين تيبس bien sûr، باش تولي سهلة باش تخدميها. نقدر نخدمها هكا بصح تصعب لي. Mais كي نخليها تريح، هي les pâtes كاع لازم يريحوا كاع. واذا كانت عندك بزاف la pâte ما حبيتيش تخدميها كامل اليوم، تخبيها في congélateur. Congélateur تجبديها تعودي تلعبي بها تولي خير. حنكملو نديرو la farce تاع التشارك المسكر والعرايش. هنا عندنا 3 كيلات لوز مرحي، بصح ماشي هذاك المرحي منيح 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 كي la pâte d'amande، ولا كون شوية حبيبات فيه هكايا باش تحسي بلي كليتي اللوز. وعندي نص كيلو تاع السكر، 3 كيلات مع نص كيلو. نص كيلو قضيت bon يحب واسمو ينقص بك deux doigts، mais انا نقصت. وعندي هنا دهان نحق حتى 2 مغارف كبار. وعندي la vanille، وعندي هنا قشور تاع القارص، مبشور الليمون، بشور الليمون مبشور toute façon هذيك le zeste تاع قارص. هذا يخليها طرية مده طويلة، même الريحة روعه. ما توليش هذاك البيض ما كاينش البيض بصح تعطي لك الطراوه تاع la farce. هذا هو السر تاعها، يعطي بصح اللي تقدر تخبي دير قارص مع السكر وتخبيها، كي تخدم بهذاك السكر تعطي نكهة خير. وعندنا المزهر، مزهر نمو به. واش هو السر باش تقعد طرية؟ Parce que بزاف يسقسي يقولك الحشوه تيبس لهم. تيبس خاطر السكر ما تعجنش، ما دابش. Donc كي يطيب يولي يا بصح كي يذوب يعطي العسيله، هذيك العسيله اللي تعطي الطراوه. باه il faut نبيتوه، il faut نخدموه. الحشوه تبيتيها bien sûr تبات، تقدري تخدمي بها جديدة، تعطيش النتيجة كيما حاجة بايته. خاطر اللوز كي تشمخيه، في هذيك الدقيقة تحسيه اذا هرب لك في الماء تحسيه راح، تخافيه تقدريش. بصح كي تبيتيه يشرب هذاك الماء يعاود يجمد، وكي ديريه يابس كي تخدمي به ساهل، بصح يعطيك الحشوه يابسة. و profitez بدا ما كاين قارص. Justement دوش كنت حنهضر الريحة تاع القارص روعه يتضرب. دي تكون شاطرة خباتها. تقدري تخبيها، تنحي لها القشور هذوك، خبيهم. الماء تاعها خبيه، دير طليه ديري، واش بقى ديريه معجون، ما ترمي والو. كي تخبيها ما تخبيهاش هكايا، ما تكونيش ربيتيها. لا، تقدري تربيها. تربيها ولا تخليهم تقطعيهم. Justement هكا لا. انا je préfère مربيها. تجبدي direct وتخدمي. كان مثلها الخو بدا يتشمخ. هذه قيس زوج مغارف كبار. لا، ما عمرتش انا هنا قيس زوج مغارف. شحال؟ هذه بدات تكثر، بصح هي دي انت بالمغرفه. انت داير بالعقل وتشوفي اذا تسحقي زوج مغارف ولا اقل. قال. عطا هنا ماناش نخدمو بالميزان. عينك ميزان. عينك ميزان. كيما عينها ميزانها كبير تثبت عليها. كيما المقروط ما يحبش بزاف دهان، عطا كي تقليه يخرج اللوز هذاك. دهان يفتت. يفتت. ويطري هذيك الحاجة. بصح كي ديري المقروطه كي تقليه donc يخرج لك الحشو هذاك، يخرج موسمو. هنا بالعقل باش ما تهربلكش. كل حاجة تخدميها بالعقل. كي تكوني شوفي اذا كنتي مقلقة لا مزروبه ما تخدميش، عطا تعيا وحاجتك ما خرجتش كيما حبيتي. وانا في العرايش والاخر نحب اللوز يكون محمص ولا اروع، يعطي بنه واحدة اخرى. شوف كون راني ندير نحس العسل راه يخرج، هذاك السكر راه يذوب. هنا بدا السكر يذوب، هنا تبدا العسيله تخرج. هذيك العسيله تخليه طري، كل ما يبات يولي طري، وما تخافيش قولي دوك درت له بزاف مزهر يروح لي ولا ماشي زعما العسل كي تعسلي ييبس. يبش. Bon هاوليك راكي تشوفيه طري، شوفيه يبان طري يخوف. يخوف. علاه نقولوا يبات؟ خاطر اللوز يشرب، donc ما تخافيش. Donc toujours كي ديري la pâte تاعك وجدي كلش على ضربه، بعد تقعدي تخدمي برك. هذا يبات والاخر يبات، بين زوج يبات. يباتوا frigidaire. Frigidaire باش يعاونوك في الخدمة. يعني même ما ديريش يعني bon الصيف non ما تحطيش برا فريجيدان باش ما تخافي والو. انا toujours نخبوه في sachet، ما نخلوش الهواء. هنا وتشوفي بلي بدا العسيله تاعو تخرج. هاي اللي كي خليناها قعدت ساعة زوج سوايع هاي كش تولي، وما نخافوهاش خاطر نبداو نخدمو تبدا تخدم في يدنا. شوش عشبة هاي la farce، شوف الشربة شتي par rapport البارح اليوم، شوفي شرح فاش شرب اللوز. ايا نخدمو على بركة الله. العجينة شحال توزنيها؟ نديرها 33. وحشوة؟ حشوة 15. يحب يديرو 35 يديرو، انا je préfère 33. هذا تشاراك. والسر تاع التشاراك اللي يجي مورق. مورق. ها parce que السر تاعو. كامل يقول لك نديرو la recette، بصح ما يعرفوش يجيبوها كيما انت. عطينا السر. السر تاعو التوريق تاعو هكا يتحل. يتحل. تحلية منيح. حلو منيح باش كي ديريه خشين هكاك la pâte ما تلحق لهاش طياب كيما يكون هكا محلول. هكا محلول تحسيه مورق وطايب. هو ساهل كي تخدميه تمتم. يكون خشين عيان هكا. بصح البنة تاعو ولا مش كيما هكا. Toujours نخدمو بهادي. نحيلو كاع الهوا، متخليش الهوا. اذا خليتي الهوا صعيب كي طيبيه ولا تروحي تسكريه. خرجيلو كاع الهوا. toujours نغلقو هادي كي نروحو نسكريوه نديروه في المزهر ولا ما يدخلش لداخل. même كي طيبيه باش ما يتحلش. باش ما يتحلش. بعد ما طاب شوف طيابو كيف يكونش احمر. قبتيه bien sûr قبتو باش نخرج له كاع الهواء تاعو. même في العرايس وبيتيه باش تكوني بيتيه خير. غدوه من داك طيبيه، ماشي تمتم تخدميه وطيبيه. معناتها تقبيه وتخليه يبات. يبات. ولي مزروبه دير في congélateur زوج سوايع ولا وطيبو. والعرايش تاع نثقبيها هكا. نثقبهم. دوكا عملية تسكر. دوكا نبداو بالمزهر، نخدمو l'alcool تاعو على حسب واش عندك quantité، عندك بزاف تكثري. نزيدو السكر، هادي يعيطولها l'alcool، نديروها فيه. نديرو لصقة. هادي لصقة. نزيدو نص مغرفة فارينة. فارينة ونخدمو l'alcool تاعنا، ندوبوها مليح الفارينة. نوجدو ال papier تاعنا، مهم papier باش نشفوها، باش نشفوه من الماء، il faut pas يقعد فيه الماء. انت حتى تنشفيه من الماء. يعني من هذا المزيج باش ديريه في حنا هذا نسحقوه برك باش نسقو السكر. à part ça ما نسحقوش. ما لازمش يكون مشمخ. ما لازمش، خاطر كون يقعد فيه الماء بعد السكر يتشمخ، تعاود يخرج فيه même هنا الغلاق تاعو. وكان يكون محلول الغلاق يدخل الماء، اذا دخل الماء كي تسكريه كل ما الاخر يخرج يتشمخ لك السكر يولي يابس كي ما درتي والو. من بعد هاذيك كيفاش نديرو، ندخلها خرجه. وكي تسكريه يبرد مليح. مازال ما رفدتهاش. شوفوا تكسرت. كي تسكريه لازم يبرد مليح. bien sûr. capable انتي تشوفيه هو بارد وهو الداخل الداخل يقعد سخون. alors لازم تخليه يبات. يبات bien sûr يبات. هي الحلوة التقليدية تقريبا il faut يكون عندك خاطر بزاف، تمشي معاها بالعقل. كما تكوني مزروبه ما تخرجيش كما حبيتي. بزاف يقولوا لك يصفر لنا السكر، واش علاه؟ يصفر خاطر الدهان يخرج له. حنا هنايا ما فيهاش دهان، ما فيها la margarine. وكي نقول لك la margarine ماشي تاع طالي ولا تاع، انا نقول لك feuilletage. feuilletage تجي هذيك اليابسة ناشفة من الماء. ناشفة. هذا نسكريه هو كيقعد شحال يقعد ما يخرج ni زيت تاعو ni والو. باش نمسحو هكا باش يشد طبقه رقيقه برك. السكر انا ما نسحقش طبقه خشينه، العبد ما يقدرش ياكل غير السكر. لا لا، انا ماذا بيا ياكل. هكا ندفنوهم. هايديك كنتي ديريهم في الساشيه. يعني ندفنوهم ولبسنا لهم. كنتي ديريهم في الساشيات، كانوا بزاف الناس يديروهم في الساشيات. هي الساشيات انا نخدم بالمقروط وكامل وهكاك، je préfère تاع بكري، خدمة تاع بكري. علاه؟ خاطر هاد ما نقدرش نخدم يتكسروا لي لو كان نخلطهم، parce que tellement طريين بزاف. هاد la pâte بزاف عايله من بنتها تتفتت في اليد، غير ترفديه تتفتت في اليد. وسهلة للمبتدئات. سهلة oui. La pâte تخرج شابه بزاف. وكل ما نعاود نصفي السكر. كل ما تعاودي تنحيهم تصفي السكر باش تزيدي تحطي. باش نزيد. وشحال يقعد هكا في السكر؟ خليه ياخذ راحته. ساعة نص. même pas نص ساعة. واذا عندك سكر مليح encore خدمتك تكون سهلة اكثر. هو الصح السكر المليح تاني هذا، كاين سكر خشين. ما يشدش. ما يشدش. ولا فيه مايزينا ولا ما كانش. لا هو سكر glace كاع فيهم على بالي. مايزينا. بصح فيه بزاف. هذاك سكر هذاك سكر من غدر مرحي. سكر cristallisé مرحي يولي بودر، يزيدوا له مايزينا، ومن بعد كي تبداي تخدمي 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 تحسي بلي راحت المايزينا، بقى السكر. هذا ما يشدش. من بعد يولي ما يشدش. انت لازم يكون كي توشي تعرفيه رطب. رطب، ما تشوفيش les marques، كي توشي انتي تولي تعرفي، تحسيه رقيق رطب. هكا نخليه. بعد ما درناه في السكر، هي يلزم يقعد اكثر، mais انا ما عنديش وقت نخليه اكثر، نحوه ونبداو نمسحوه. نبداو نمسحوه من تحت، نحيه كاع الطبقة التحتانيه نحيها. انت تبداي تمسحي، ماشي كاين واحد اخرين يحطوا السكر. بكري كانوا يديروا هكا. هي لا. هي تمسحيه باش تمسح. تبقى الطبقة رقيقه. ما خليتوش بزاف، بصح شوفي كيش راني نخدم به. هذا سكر مليح. ويقعد لك بيض اللي هم يقولوا يصفى ولا jamais ما يصفاش. يصفى. خليه شحال ما يصفاش. خلاص ودوك بنفس العجينة تزيدي دي العرايش. لا عرايش، شي العجينة شاشبه. تلعبي بها، لا ما تخافيهاش كاع. خير من العجينة التقليدية. العجينة التقليدية لازم لا، العجينة يعرف منين. التقليدية والعجينه magique راهم يوروها دوكا تاع الزيت والاخر كاين صعيبة. Justement ديما يعرفوهاش كامل، كي تقول لهم magique تحسب لهم هذيك بالسمن، وحنا على بالو بلي دايرها مارغرين التوريق. التوريق كان يخدم لك بالمارغرين واحدة اخرى. هي الاحسن من التوريق. التوريق ما فيهاش ريحه، en plus تشد لك تجمد، تعاون في الخدمة. لان نص تاع الحلوة تاع دوكا يخدموا بزاف بالمارغرين، نحاو سمن. علاش؟ هي البنه تاع سمن بنه وحدها. بصح كانت بكري بنين، دوك بنين. شوية. Mais فيه الماء، بكري ما فيهش الماء. نلقاها مليحة باش نقلب. يعني لازم نقعد باش نكون واقفة، تجيني صعيبة الخدمة. نقعدي. Toujours نخرجو النفس، ما نخلولهاش النفس. نزير هنا. هذه لازم الواحد مبتدئ يعاودها شحال من مرة باش تخرج له هكا. بهاد la pâte؟ لا، ماشي بهاد la pâte، يعني الشكل ماهاش في اليوم الأول تخرج. Bien sûr ماشي النهار الأول، كلش تدريبات. عندنا كيلة مزهر، كيلة زيت، كيلة قارص. ملون ابيض. صحيح. وهادو الحبات اللي وعندها سكر. وسكر، كاين قليه بلا سكر. زيت زيت. والآن نخلطو، ما كاش أسهل منها. حتى متى حتى تضربي البيض يخرج يابس ما لا la plupart يخدموها بلا بيض، يديروا لها حليب. هذه ما فيهاش، فيها هذه ما فيهاش حليب، ما فيهاش حليب وما نعجنهاش. انا تكون عندي quantité تاع عرس ولا قاعد نعجن انا. على بالحليب يعجنوها. ايه يديروها يعجنوها من بعد يبداو يحلوا فيها. حنا دي بكري كنا نديروها كيما كيف. هاي مازال شوية. كيفاش تعرفي بلي خلاص؟ وبا تحبط بزاف، وباش تشوفيها بلي c'est bon ما تسحقيش الفارينه، تتقطع كي تحبط ماشي تسيل، ماشي فارينه سكر. شوفي كيفاش بدات تتقطع، شوف ما تحبطش تسيل. دوكا نقصو شوية فيها. عندي كعكات الان، نخلو الطليه تاعنا تنشف ومن بعد نديرو لها الديكور كيما نحبو. هاي ليك حلوتنا واجدة. كنا خدمنا تان الكعكات، يعني بعجينه واحدة نخرجوا فيها نوعين تاع حلوة تشارك مسكر ولا عرايش، وتحبوا تزيدوا الكعكات وراكم عمرتم الطابله تاعكم بحلوه تهبل وبنينه، تزين لكم الطابله تاعكم وتحمر لكم وجهكم مع ضيافكم.